السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم وياكم تحدي ويا عبد الله وسيف، مسابقة راح يركضون بهذا الشارع. طبعا هذا الشارع هو اصلا صعود، يعني شارع جبلي، بس هاي تروح السيارة، صار شارع الرشيد، كل سياراتي جني. هذا الشارع صعود، هو عبارة عن شلون يعني شارع جبلي. راح تبدي المسابقة من هنا لحد ذيك العمارة الزرقاء. خلينا نشوف من يفوز. تخيلوا من تتوقعون يفوز؟ هلا، شلونكم؟ سيوف راح يفوز. يلا نبلش. يلا. نبلش تحدي. يلا حسبي. 1 2 3. عبد الله فاز. خلينا نشوف، خلينا نروح يمهم. طبعا الفاز عبد الله، بس شنو شعورك؟ جبل صعدة، طبعا بعد صعدة، هاي الصعدة هم مو مسافة بعيدة، بس هو يدخن ومريض، واللي يدخن شوف شلون يصير. هذا مسافة التدخين يعني، شوف صدره بتنق. وهاي سيف، شنو شعورك؟ انت بعدك صغير، شلون خليت بابا يسبقك؟ عاد اكبر مني. عاد اكبر مني. وياكم فاز اليوم عبد الله بالسباق. خلينا نشوف هسه حنروح يم اهلي. طبعا احنا طالعين لاهلي نتغدى، عازمينه، فسوينا اللعبة وياكم، خلوكم ويانا. تعبانين مو؟ حديد. تعبان طبعا. السباق خطير اذى عبد الله كلش، قاعد لحد الان تعبان مو؟ شوي. يلا رياضة. صعدة وركضة وانا في العنزة. الجو بارد شوي، تدفى. صار لك هو ملاعب. يلا احنا هسه وصلنا لاهلي، هاي العمارة. سدير الابارتمان. شوفوها، العالم كلها قاعدة بالبيوت، شوفوا السيارات. طبعا هو اليوم حظر، بس فتحونا 3 ساعات 4 ساعات، احنا اهلي بنفس المنطقة، طلعنا زاغلنا، يعني بين قوسين زاغلنا وطلعنا، بس بنفس المنطقة ما تأثر، بنفس الشارع يعني. خليكم ويانا. طبعا المصعد حاليا نصعد. 1 2 3 3 3. وصلنا. هادي هادي هادي. وصلنا طبعا بيت أهلي.